يابا شلونكم؟ اليوم راح نسوي لكم الوصفة الأكثر طلبا على الإطلاق، هواي طلبتوها من عندي. بالبداية راح نجيب لنا طن باذنجان، راح نقص من عنده هالأطراف اللي ما تنوكل، قصة خفيفة من هالشكل هذا حتى يصير عندنا قاعدة والباذنجانة مالتنا تثبت. وهسه راح نقطعها شرايح بهالشكل هذا. بعدها راح ناخذ الشرايح مالتنا ونقطعها على شكل أصابع طويلة رفيعة بهالشكل هذا، تشوفون شلون؟ والاصابع هاي راح نقصها بالنص بالضبط عشان صارت ممتازه. راح نشيلهم ونخليهم بكاسه صغيره حتى الباذنجان مالتنا ما يشرب هوايه زيت. راح نخلي فوقها طن ملح ونقلبه كلش زين، وراح نشيله ونخليه على صفحه. فلفلايه خضراء راح نقصها يمنى يسرى، وراح نطلع من عندها هذا الحب اللي بالنص. انا احب هاي الطريقه اسهل واسرع. وهسه همين راح نقطعها على شكل اصابع رفيعه طويله بهالشكل هذا. راح نجيب لنا بصلايه بيضاء راح نقصها بالنص نقشرها، وهمين راح نقطعها على شكل شرايح طويله رفيعه، وراح نشيلها نخليها بالكاسه. هسه راح نطلع لنا خياره من جيبنا، نقص من عندها الأطراف، نقصها بالنص، وهمين نرجع نقصها من النص. وهسه راح نجيب لنا خاشوق صغيرة وراح نشيل من عندها هذا الحب اللي بالوسط واللي هو عبارة عن فقط مي. ما بي أي نكهة، أي نكهة ما بي. لا تسوي لي أي مشاكل رجاء بالتعليقات. هم راح نقطعها على شكل أصابع رفيعة طويلة، وراح نشيلهم ونخليهم بالكاسة. راح نجيب لنا طماطاية كبيرة راح نقصها بالنص ونقصها مرلخ بالنص وهمين بالنص. هسه ناخذ الطماطم مالتنا ونقطعها على شكل شرايح خفيفة طويلة مثل ما سوينا ويا باقي المكونات، واكيد راح نشيلها ونخليها همينة بالكاسة. نرجع على الباذنجان، ناخذ لنا بيدنا مجموعة من الباذنجان ونعصره عصرة ممتازة، نطلع من عنده اكبر كمية من المي. نستمر الى نسوي كل هاي الكمية للباذنجان مالتنا. بطاوة كلش حارة راح نخلي بيها كمية زينة من زيت الزيتون، وبسرعة قبل ما يبدي يحترق زيت الزيتون مالتنا ننزل بيها الباذنجان. نقلب الباذنجان مالتنا كلش زين الى يصير لونه ذهبي يخبل. بعدها نشيله ونصفيه على كلينكس. هسه راح اخلي انا اضافة من عندي. هنا أنا عندي بطاطا وعندي هاي ماندلين، راح اقطعها على شكل اصابع رفيعة طويلة مثل ما تعودنا. واكيد اللي ما عنده هاي الماكينة يقدر يستعمل سكينة يقطعها كلش اوكي. راح نشيل البوتيتو مالتنا ونخليها بماي بارد، نغسل من عندها كل نشا الزايد، هذا ما راح يخليها تصير كريسبي اذا قليناها بزيت الحار. زيت حار ننزل بالبطاطا مالتنا شوي شوي ونخليها تنقلي الى ان يصير عندنا شيبس كريسبي. هسه راح نشيلها ونخليها على كلينكس حتى تصفى من الزيت تماما. اكيد نخلي فوقها طن ملح وطن فلفل اسود. هسه راح نسوي تتبيله مع سلطه باذنجان. باعوا هاي تتبيله رهيبه. راح نخلي بالبدايه طن زيت زيتون، ونضيف فوقها كميه زينه من دبس الرمان. بعدها راح نخلي وياه شويه كاتشب مكون السري واللي هو شويه كمون، واكيد لازم ربع طن ملح وربع طن فلفل اسود. راح نعطيها خلطه كلش سريعه، راح نذوقها. ترى لها شويه حموضه. راح ناخذ لنا ليمونه نقصها بالنص عصره صغيره نخلطها. هسه تمام. هسه بكاسة كبيرة نخلي الخضروات مالتنا كلياتها، وراح نضيف فوقها كمية الصوص اللي سويناها قبل شوية كلها، ونعطيها تقليبة كلش سريعة. خليها فوقها. توب. هسه راح نجيب صحن تقديم نخلي بيه السلطة مالتنا بالوسط، وراح نضيف فوقها كمية البطاطا مالتنا ينطينا فت قرمشة رهيبة. وبعدها كزيادة راح نضيف فوقها من قطع باذنجان مقلية على الأطراف. وأخيرا صار وقت نجربها. ناخذ لنا من كل شيء نجربها. فشي حامض حلو والكريسبي من البطاطا تخبل. شكرا للمتابعة وفي مان الله.